حوران أو في سهل حوران مثل ما بدكن، غيم وشباكان من مطر وخمس أصابع في الريح وامرأة وسهل. لا نسر يأتي كي يذهب حزنها مثل الضفيرة في المساء، ولا حمام في فضاء نواحها الأبدي يعلو. في ثغرها يرتاح نيسانان من قبل، وتنعس تحت جفنيها قبائل من سيوف لا تسل. مرفوعة فوق الرماح كراية، ومضاءة بجنونها كتميمة شعفاء في عنق الجبال، وما لها في الريح شكل. يبكي شمال جمالها وتران من ظمأ الجنوب، ويهرق الليمون صفرته على دمها المحنى بالأهلة، ثم يشطرها إلى فرسين حقل. غيم وشباكان وامرأة تمد رموشها قمحا على الصحراء، والصحراء كحل، لم يبق من صفصافها إلا القليل، ومن مفاتنها سوى ليلين في أهدابها يتذابحان على غراب فوق بر الشام يمعن في السواد ويضمحل. هي ليست امرأة تماما، بل غمام راقد بنخيله في هيئة امرأة تكرر وجهها شمس وظلوا. يا سهل حوران المطرزة بالحرائق والثريات الصغيرة، لي وراء جبالك السوداء مرآة وأقمار تهل. لو كان لي يا سهل حوران اتساعك لاتكأت على حنيني وانتظرت على شبابيك النساء، لعل نافذة على قلبي تدل. لا صوتها ضمة برق فوق نيسان،